مفتشية الماء. قلتوا لنا ما كاين باس السيد الرئيس، احنا ما عندنا حتى شي مشكل، كاين الاستعجال ديال الربط ما بين الأحواض. هذه الصفقة ديال ما بين سبو وأبو رقراق، الصفقة عبارة عن مسطرة تفاوضية بدون إشهار مسبق وبدون منافسة عبر استثناء من رئيس الحكومة 27 دجنبر 2022. القيمة باش مشات 5.9 المليار ديال الدرهم، 6.4 المليار اللي كانت محددة، اخذاوها 4 الشركات، 4 الشركات تعطات لهم مباشرة. وشكون اللي كيدير هاذ الشي؟ احنا عاد كنفهمو، شكون اللي كيدير هاذ الشي؟ المركز الاستثمار الفلاحي هو اللي كيدير هاذ الشي، عوض التجهيز وعوض الوكالة اللي تبع وزارة التجهيز. هذاك الشيء علاش كنحفروا السدود، كنحفروها ب 30 درهم المتر مربع، ال mètre cube. هادو 300 درهم ال mètre cube. الوضع والنقل والشراء ديال مترو 70000 درهم. وماشي غير هذا الشيء، قالوا لهم انتم اللي تخدموا في المغرب دائما. ايوا سير الضيم. هذا هو اللي نجحنا فيه.